تعال تعال اقعد بس بعد اذنك، بس 3 دقايق هجيب لك بس الفلوس لقيته. خلاص مش انجز بس. بابا بابا تعالى بعد اذنك، والله انا عايز منك حاجه بس سريعه. ست ايه ده؟ ايه ده؟ ده ايهاب. ايهاب مين ده؟ ايهاب الكلب كلب؟ ده غلبان قوي والله. ايه ده بقى يا عم بقى؟ ايه يا عم بقى ده؟ في ايه يا بابا؟ ايه يا عم اللي بتعمله فيا ده يا عم؟ طب والله غلبان. يا عم ابعد عني، انا غلبان، ارجع ورا كده. طب تعالى يا عم. لا تعالى بص يا عم ارجع ورا، بقول لك ارجع ورا بالكلب ده، ارجع ورا. تعالى بص عندي. يا عم ارجع ورا بالكلب، ابوس ايد امك. ارجع ورا بيه كده. حاضر يا بابا. تعالى يا ابني، تعالى يا سيدي. هي ناقصه. تعال ده خلاص بقى حته حيوان، امك قطط وانت كلاب. وده جايبه ايه ده بقى؟ ذنبي ايه؟ ده حراسه. حراسه مين؟ حراسه مين؟ من اي حد. الله يكرمك، بس هات 1000 ونص عشان اديها. ايه 1000 يا اخويا؟ 1000 ونص. معلش اقعد يا سيزر، معلش. ارجع ورا طيب. معلش 1000 ونص ما تضايقوش. طب ارجع ورا. 1000 ونص ما تضيعوش وقت ده. طب ارجع ورا يا محمد. والله اهو. ارجع ورا، انا واقف عشان تعالى يا الناس. سيزر، تعالى يا سيزو، تعالى يا حبيبي يا هوبا، تعالى. 1000 ونص. ما تضايقش يا عمو، ده اللي بيسمع. بس خدني يا محمد. بس انت بتهددني بالكلب. هتجيب 1000 ونص ولا اسيبه ورقم التراب يا سيدي؟ 1000 ونص 500 جنيه زياده. محمد يا ابن الكلب يا عرس، يا ابن الكلب يا عرس، وحياة امي افرجك، وحياة امي بقدمك افرجك. اقعد هات 1000 ونص، الراجل عايز يمشي. 1000 ونص يا ابن الكلب؟ انت جايب كلب انت بتهاجمه على مين؟ بتهاجم على الكلب؟ طب ماشي. هسيبه ورب العزه اسيبه. والله يا محمد افرجك. مفيش طرد من البيت. والله يا فرج. مفيش طرد من البيت. مفيش طرد من البيت. ماشي وفي ماشي. ده كل اسبوع. مش هينفعك. هينفعني. يعني انت كده راجل؟ روح سلم على عمه. يا ابن الكلب يا عرس، يا ابن الكلب. خلاص والله العظيم افرجك يا محمد. والله ما قصدي. طب والله حبك. طب والله عارف الباصه دي حبك. ارجع ورا بالكلب. طب انا اسلم عليه وامشي. امسك يا عم كلبك لو سمحت يا استاذ. خلاص يا استاذ، خلاص يا أستاذ. خلاص حسابك عندي انا. حسابك عندي يا اخويا. وحياة امي افرجك، ماشي. وحياة امي افرجك يا محمد. خلاص امسك يا باشا. خلاص تعالى امسك، تعالى امسك.